بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكسر عينه أي عين المضارعة فيما لم يكن مكسورا وألم منه حكم ما كان مكسورا وهو الإبقاء على الكثرة ولذا لم يذكر. أنت نكون مضارع هو عينه يكسر مثلا وكسر عين المضارع فيما لم يكن مكسورا وعلم منه حكم ما كان مكسورا وهو الإبقاء على الكسر. مكسور بلاد اللجزي كسر عدل مكسور سكهنا ذلك ما وكسر عينه إن لم يكن مكسورا من إن كسر ما من شجرون هذا عدل دي أسقدموا ولا لأن اللي يبقى نلو لأن اسم الفاعل بتقدير النسب أي الفتح أطلق حركة الإعرابي حركة الإعراب أنت نكون أي الفتح أنه أطلق حركة الإعراب على حركة البناء أنه عندما يتوقع نحو لي نسب إعرابنا فتح يمن جنة يبناء أهم شفيه يتنين تذكرون يإعراب تذكرون ما هو ينبر بكتنيونه يبناء بتقدير فتح بيلو يمن ينبر استعارة واستقبل توريا توسوكون لاندو ميولون لاندو أو لونه للمشابهة الصورية بلا شيء مسلسلون أي بتقدير النسب أين المضارع الاستقامة منه فيما لم يكن منصوبا اتباعا لما كان منصوبا حتى يكون كله منصوبا يصير مشابها بتقدير النسب يصير مشابها بماضي المفاعل. أيوة مثلا ضارب لنا أنا سألت اسم الفاعل إنه مين يضربه ويس يمضاربة مضاربة فعله قلت كوي هنا هاي لي ضارب ضارب مليون قمت مثلا ضارب بالنل يفعله مفعله السبب فعلنا ثلاثي مزيد ما نبجه عندك قاتل عند منه أو اسم الفاعل هاي لي هذين يمساسل بالنل مشابه هنا مالتنا التباس يمتى يدنا كرا مرحبا. وكان التزام الزيادة بعد حذف العلامات الاستقبال لدفع الالتباس بالماضي. أيوة. وإن كان من غير هذا الباب فلو اختاروا هذا المشابهة لوقعوا فيما فر منه نوكو يهم مشابهة ما هون أنت نبى يباس عنده يباس لما هون أنت نكون تبالونه زناب شفتوا عشان داسر ندي تبالو صحيح شفتوا سهل ولا موت عند الملكين من الرمضاء إلى النار من المطر إلى الميزاب يبالا ليه سبب إذا معدل شنكم لا تندز مرحبا يعني فاعل بالو بمرطون تنده أنتم من قد وبتقدير الضمة فيما لم يكن مضموما اتباعا لما كان مضموما فيما لم يكن مضموما معناته ماذا بلد إلا بقي أين الفيلم تقدير ما أين الفيلم انقدر أصلا يكون إلا هنا فيما لم يكن مضموما عين لك وكسر عين والد يتنسن اتباعا لما كان مضموما يثقل اسم الفاعل وبتقدير الكثرة فيما لم يكن مكسورا مثلا ضارب بن رأوا يتكسروا إنيا وسدنا من أسكت مثلا نبرنا ضرب يدرب نبر أيوة نصر ينصرس بالنل ناصر هدين كسر عينه فيما يكون كسر إنه مسؤول عن اللم مسؤول كونه ذا عندك إكرار لا من دينه نسب على درجنا نسب ما بنرجو شيء قيمة بالنل أهون كتكسر يكسر اللم كتدوم مجن من نرجع نكسر اللم فتح بالنرجوس لو كسر نهجل فتح لما نرجو يا ما تجي متقبلنا هم ضارب بنا التباس متقبلنا أيوة وبتقدير الكثرة فيما لم يكن مكثورا للإتباع أيضا أي كتقدير النسب يلزم الالتباس بأمر باب مفعلة ولكن أبقي اسم الفاعل مع ذلك الالتباس للدور. مرحبا. واختار الالتباس لا دور من مالتنا فتح الندوم مثل ما يتشال سكون ملتقى سكينة أبناء
فتحنا دم الكلم من قرة كسر بكسر قرة أيوة مثلا يا مفعل أو أمر يمثل بالنبى نقول كسر بالندرج فتح عند بنقدره وكسر بنقدر التماس بتقبلنا قال مثلا ضارب البلد اسم الفاعل يضرب نو ويس يضارب أمرنا ضارب ضارب قاتل تلالو قاتل جالس አሁን ይሄን አምር ነው ወይስ اسم الفاعل ነው ይሄ التباس ይመጣብናል እንደሚታወቀው አኺር ላይ ያለ ሐረካ ሙዕተበር አይደለም በተለይ ወቅፍ ካለ ያደናግራል واختيار الالتباس اولى በተለይ عند الصرفيين بحثاቸው في وسطه واوله ያኛው በአዋሚል ስለሚቀያየር እንት ነው ايوه እንግዲህ واختيار الالتباس اولى من اختيار الثقل لان لغتهم سالمه عن كل بشاءة وثقيله مرحبا بشعكون بشعكو قبح ነው ማስጠለት من كل አሁን በሻዕና ثقላ ነው ክብደትና አስጠሊነት የራቀው ስለሆነ ቋንቋቸው ያን አደረጉ እንግዲህ التباس ይሻላል ነው ከማስጠለት ከሚያስጠላ ቢያደናግር ይሻላል وقيل اختيار الالتباس بأمر الأولى من اختيار الالتباس بالماضي لأن الأمر مأخوذة من المستقبل والفاعل مشابه به ياله مشابهة ماله بالتالي أمر الناس الفاعل لا اهدنا وندمنت الله يالكم مؤاخل بين الأخ وأخته أو بين الأخ وأخيه دم تشابه مع عباد الله بل اسم الفاعل مأخوذة من المستقبل أيضا على ما ذكره المصنف أسلفنا ولهذه المناسبة اختير اتحادهما في الصيغة أهون ضاربنا ضارب عندنا معلم وتجيء الصفة المشبهة باسم الفاعل مع أنها لمن قام به الفعل باسم الفاعل يالو من تلتلو مشبه لين مشبه بمعنى المشبه هنا باسم الفاعل مع أنها لمن قام به الفعل ولفظا أيوة لأنها لا تسنى وتجمع أهون مشبه باسم الفاعل هنا ولا من دينه لمن قام الفعل بمهون لفظنم مسنى جمع بمهون ضاربون يبالدين حسنان طاهران يبال جميلان هي جميل طاهر يالو صفة مشبهة ضارب اسم الفاعل وهي اسم مشتق من فعل لازم لمن قام به فقط على معنى الثبوت والاستمرار نو ግን ይሄን ثبوتنا دوام نسبي ነው وصوغها من لازم لحاضر كطاهر القلب جميل الظاهرين يسوياله وقولنا فقط ليخرج أفعال التفضيل إذا كما أفعال مفعول به هنا ليخرج أفعال التفضيل أيوة إذا كما يقوم الفعل لمن اشتق له يقوم به زيادة أيضا وباقي القيود ظاهرة ولمتعرض تعريفها وتعريف أفعال التفضيل نوكو لتعريفها وتعريف أفعال التفضيل لقرب تعريفها من تعريف اسم الفاعل حتى عد عند أهل هذا الفن من اسم الفاعل أفعال التفضيل أنت نكون صفة مشبهة ولذلك لم يعدهما في المشتقات أفعال التفضيل اسم الفاعل كما درسوا السولفيوت يعني ولذلك لم يعدهما في المشتقات من المصدر لمن عنده يتلى وأوردهما في فصل اسم الفاعل وإنما قدمهما على بيان صيغة اسم الفاعل من غير الثلاثي لأنهما مختصان بالثلاثي شروطوች አሉ ሰው አንደኛ ثلاثي መሆን አለበት ከዛ ውጭ አይመጡም ነው ከثلاثي እንትን አይልም ثلاثي መሆን አለበት እናንተ معلوم مغير እንዳይሆን عيبን የሚያሳይ እንዳይሆን ያንተ ይመጣል እንደ ተዓጅቡ مطمئن معتدل من الذي عندنا من فتم شبهات مطمئن معتدل من غير الثلاثي ناس فتم شبهات مطمئن كسر فاعل
مطمئن اسم الفاعل بمنشأنة صفة مشبهة معنى دوامنا ثبوت የሚያሳይ ነገር ነው አሁን ሐሰን ነው ብትለው ሐሰን ባለፈው እንዳየነው ሐሰን እስም الفاعل ከፈለግን እንደምናደርገው ሐሲን ነው የምንለው ማተም ላይ ያሳለፍነው ከእንትኑ ላይ መራሁ ላይ ትላንት መሰለኝ እንደው اسم الفاعل ከፈለግን ሐሲን ፋዒል ነው የምናደርገው ሐሰን صفة مشبهة ነው ሐሰን ነው ثبوت አብሮት የያዘው ነገር ነው ማለት ነው ንስብየነት ታዲያ ያኛው ግን ተጀዱድ ያለው اسم الفاعل على هذه الأبنية أي ليست صفة مشبهة قياسية كثير اسم الفاعل والمفعول لأنهم لم يجروا فيها على قياس يضبط بأصل كما في اسم الفاعل والمفعول بل أتوها مختلفة السياق مع اتفاق شيء غتل فعلي في كسر منها ولم يأتي شيء منها على القياس إلا الألوان والحلي والعيوب الظاهرة فإنها أتى بها على أفعال كأبيض أتي بها نو على أفعال أبيض أبلج أعوض يا لوني مثلا نحو فريق به على هذه الأبنية متى عندهم فريق يالو فرق فهو فريق خوف كون وهذا غالب من فعل بكسر العين وشك أيوة فريق يالو من الباب الرابع ولا بمعنى الجبان نوت باب الرابع كهم فريق يفرقون انت نقول والله ابن عباس ذا غزي ስለ ሲፈት ሲነገር አንድ ሰው ይፈضሉ ብሪጋላለ كتاب التفسير ላይ يفرقون ብሎ ማለሁም يفرقون يخافون ማለት ነው ከዚህኛው ፈርቅ ከሚለው ይሄማ የፈረቃ እንትን ነው ፈረቃ يفرق باب الاول ነው فرق ሲሆን የፈረቀ يفرق بمعنى فصل ነው فرق يفرق ግን ካፈ ነው አሁንም ሁሉንም ሙሰናውንም ጀምዑንም በዚህ እንትን ነው እንደምናውቀው ነው ምን አነፈው ፈሪቀቱ እንድንለው ነው ለሴት ሲታነስ حتى فرقه የሚለውም እኮ ማዕናው የዚህ እንትን ነው የፈረቀ እንትን ነው ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون شخص فعل له دمهن من الباب الرابع نهين من فعل مكسور العين أيوة شكي ينقد شكي سيشكس سيء الخلق نهين رجل شك اسم يبالال يالو قياس እንደውም ይሄም فاعل እንደ فريق እንደቀደሙ نحو فريقين ነው فريقون ይልኩም ነው ውስጥ فريق حكايه ከሆነ فريقون مضاف اليه ከሆነ ተረሂነው فريقين وصل ያለው አሁን ሶሉበ ይሄ ደግሞ من الباب الخامس ነው وملح فعل ነው ደግሞ ይሄ من الباب الاول ነው ملوح يملح አይደለ ملح لنለው ለሴቱ ماء ملح ተላሉ ماء مالح ትሉ مالح ይሄ ረዲእ ነው ያለው ግን ገርማል ብዙ ሰው ላይ መሰሙት ይሄ ነው ማሊህ ነው ይሄ በተለይ ሙአሲሩት ነኝ ሲነጋገሩ ማኡ ማሊህ ያለው ረዲእ ነው ያለ ማሊህ ሚልህ ለስሙ الفاعل ማሊህ በሚለው ከጊዜ በኋላ የመጣ ሰው እንጨው ተጨምሮበት ነው እንኳን ያንን ማሊህ ሚልህ አይባልማ ሚልህ ገባብን ምትል ከጊዜ በኋላ ከሆነ ሙመለህ ተላለ ሙመለህ አሁን ጧሂር ብትሉ ያስቀድሙ ያለ ነው متطهر ግን ከጊዜ በኋላ ከሆነ አሁን ጧሪና ተጀድድ ያለ ሲሆን ነው የቆየ ሲሆን የባለ ተጠቅሟል ይቀየሩ ملح أجاج والله ብሏል ملح أجاج አሁን ይሄን ደዋም ያለው ነው ሱት وجنوب جنوب ያለው አሁን جنوب من الباب الخامس ነው جنوب يجنوب አይደለ وحسن جنوب የሚለው ለጀምዑ ለሙፍረዱም ለሙሰና ለሙአነስ ለሙዘከሩ አንድ ነው ይባላል
جنوب وناس جنوب رجل جنوب إياه وحسن بفتح حسن من الباب الخامس ما لين حسن يحسن فعل بمتمثله حسن يكبح تقارينه يا حسن جمع محاسن نو على غير قياس له وخشين وجبان مؤنث يهون اسم من له حسنة حسنة هي قياس حسنة حسنة أيوة فاعل خشين هم باب الخمس سنة وجبان جبان يا لو باب الخمس سنة جابونا للي يشجع تقارينه جبان ترى الفعل مهن انت بابي ما طال من الجبان الى له كمان جبان جبان ده في المال بكسر الفاء انه جبال جبان لا سيكون جبال جبال على وتندي تاتلو زين ها رجل جنب جبين وامرأة جبان فهي مؤنثة وإن جاءتهم من باب الأول يكون وزن صفة أقول هولتو ما ندركو رجل تعرفوا يقال رجل جبين وامرأة جبان نبال هل يعلم هل عندي من الباب الخامس كهونا رجاله من الباب الأول بنرجو جبان يجبونه بن جبال اللي هو أنتم يعلم مذكر هنا يشخي عبارة ولا تمسيال يعلم جبان نسخة متوقع ما تنيا مكوي هون جبان النبخيل هنيا تاجيني مثلا كذاب جبان نرس بوخر حديث جبين سيالو سيهون المال رجل جبين لا تلونون دي سياقو تلهم جنجي جبين مالت وتله للجبين لا يسون كفل وشجاع شجاع يهمل الواخر من خامس النوم يجبان تقرأينه إذا أنت نقول لا يجمع وتمام شجاعان متوقع شجاعان وجمعه يهنيو شيخ بكسشين يوم شجاعة ملن شجاعة هي فعلت لفاعل متولنه فاعل فعلت وشاع نحو كامل وكمل بوسويه جين لازم من بتقدم شجاعنا بكسشين ابن كمال بشاز لا يالنمر نو ينقرون شجعان نو رجال شجعان نتلمر من أفواه المشايخ شجعان نو ومؤنثه شجاعة شجاعان من له وندو أدلة أبو شجاع نكو من أبو شجاع شجاع قدي عندي تنو شجاع بن مفرنو شجعان فعلان مهونو فعال فعلان ولك أن تكسر الشين فتقول أرندوم ولا تشوفوا به المرأة يالنا أرونة النور مرحبا عطشان يا لوني مثل فعلان أدلة عطشان إيه من الباب الرابع إنه نعم عطشان ومن له هون فعلان سكران دمنه سكران ندمان عطشان إيه من الباب اللي يكون عاطش يعطش يكون أنت مثنى تدرس في الدين مثلا يسيتوش مثنى تدرس عطشاواني صلى الله عليه وسلم عطشاواني ماشي وأحول من الباب الرابع يعني هن حاول يحول وهو مختص بباب فعله وحاولنا ليلا دمو أجوفنا عندما تريد أجوفنا أحول أيوة من مفتوح العين ومضمومه وهو مختص بباب فعله يهن وزن كونه أفعل له إلا 6 بباب فعلنا وسدسوا سيقروا الناس كن كفعلوا يمتالوا أفعل قياس منه من فعل مكسور العين من الألوان والعيوب نو
እነዚህ ቃል ሲቀሩ እነዚህ ግን من الالوان والعيوب ሳይሆን ይመጣሉ افعال فانها تجي من فعول نحو احمق واخرق وادم بتلوه وارعن ارعن اخرق عند احمق عند معناته وأجف وأسمر وزاد الأسمعي على هذه الستة على عجم يلون وقال إنه من فعولا قال الفراء الأحمق من حمق وهو لغة في حمق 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 يحمق بنتنا مرة أحمق يسمى هنا በፊተኞቹ ነው የምናስገባው ማለት ነው በእንደዚህ ከሆነ አይዮ እንግዲህ ግን በዚህ ካመጣው ለምን በثلاث ነው የሚመጣው አለ በዚህ አፍዓል ባለው ከመጣ ثلاث ይኮን ታዲያ ይሄን ሐሙቃ ثلاث ይኮን አሁን የተለያየው ምንድነው ባቡ ነው ሐሙቃ ብንል በሐሙቃ يحمق ካልን ባብ الخامس ሆነ ማለት ነው ሐሚቃ يحمق ይሄ ባብ الرابع ነው أيه. قال الفراء الأحمق من حمق وهو لغة من فيها إن سبعة تكون في جواب هذه السبعة الأحمق من حمق وكذلك حمق كسر عنده يجو خريقة سميرة عاجفة يهم بلوال يبالا كسر نرجعون يهنكو ساموراوي سميرة من الله سميرة أنت نكونه وكذلك نو كما أن حميك بالكسر نو لغة في حموك أدلة يجوء خريق سمير عجيفة يالو بالكسر في الكل ابن كمال باشا خريق سمير عجيفة يالو هلو كما يجب بالدم فالكسر لغة في الدم أيضا أيوه خريق بهولتهم متون انقد هولتهم متون أزيبتها يمكن كسر من نرجو أعني فعل لغة فيهن قياسي هنا المال لا يشكلون من بيشكلون حروق سمور واجو أو بالكسر يلم بالكسر ابن كما باشا بالكسر في الكل كشكل الضبط ولا يبلتل ها أكو كشكل الضبط يبلتل ما نبلت هذا تاسنيا بلد على شكل كو ብዙ ነጋዴ أزنو أعني فأولى بدون عيني بروتال أعني فعيلة بالكسر فأولى بروتال فأولى أعني فعيلة بالكسر لغة فيهن أي في هذه الثلاثة يعني أن أثلها ሁለቱም ሰባ قياس ይሆናል ነው فعيلة بكسر إلا أنها لغة من فأولى بالضم الناس ከተመሸበها እነዚህ ብቻዎች አይደሉም ብዙ الكريم فعول እያለ ይቆጠር ነው غيور بتلوه غيور بتش فتمشبها ነው ግን የራሳቸው የሆነ የምናውቅባቸው እንትን ይላቸው ምን ሲፈተመሸበها ሲፈተመሸበها እንትን ነው ባብ አለው አሁን አልፍያ ላይ ባብ አለው ሲፈተመሸበها እና አፋለ ተፍዲል ተዓጁብ ባብ አለው በተወሰነ ሸክል ነው ያደርጉበት እነኮ የሙተጅናቸው ይሄ ደግሞ ወዝኑን በተመለከተ ነው እንጂ معناهم بتملكته معنيه አይደለም ويجيء أفعال بفتح الهمزة والعين وسكون الفاء لتبديل الفاعل ايوه على غيره وهو المبني አሁን ሲፈተ ሙሽባህን ጨረስን እስመ ተፍዲል ይገባን ነው እንዴት ነው